عسلامة. تبع sport؟ بالطبيعة. Donc كي نقولوا ال Maroc بمناسبة كان المغرب تفرض فيزا إلكترونية استثنائية على التونسيين، اللي صار في القطر نحسوه يتعاود مع المغرب. والله ال Maroc normalement قرار غلط اللي خذيته، خاطر فما لهنا برشا مروكيين ومن غير فيزا دخلوا وكل شيء. Normalement تدخل بالفيزا كيما نحن هما فرضوا علينا باش نمشيو لهم بالفيزا، normalement هما زاد يهبطونا نمشيو لهم بالفيزا كيما هما. حتى تونس زاد تعمل فيزا، ولازمها تونس زاد تعمل، فرنسا تمشي لها بالفيزا وهما يجيونا بالفيزا زاد. مش انت تمشي لفرنسا بالفيزا وهما يهبطوا لك بليش ويدخلوا ببطاقه تعريف. اما بلدان تدخل ببطاقه تعريف، انسى ال passeport نتاعو يدخل ببطاقه تعريف. هذه normalement الوزارة مسؤولة عليه. الرئيس يخرج يتكلم يقول حتى نحن خذينا قرارات، انتم ما تجوناش ونحن ما نمشيو لكمش. لا، مش ما تجيوناش، اما نبدلوا القرارات. فما تغيير في قرارات. نبدلوا قرارات. Normalement لازم يخرج يتكلم، يعمل خطاب، علاش، كيفاش، شنو معناها تجيني بالفيزا وانت تجيني من غير فيزا؟ معناها تدخل ب 400 دينار فلوسهم هما لتونس وتجيب مليون، معناها تعدي شهرين ولا 3 شهور هكا ولا ما يجيش. Normalement ياخذ قرار يبدلوا هكا هو. ولازم الرئيس ياخذ برشا قرارات في البلاد. لازم normalement الداخلية لازم تتبدل من اعوان الى الوزير الاعلى هكا. انت مش تمشي للمغرب؟ لا لا، نمشي. علاش لا لا؟ على خاطرهم شعب حاشاك وحاشا قدرك، حاشا ما يستاهل نفيق. ما نجموش ندخلوا فيهم مع احتراماتنا. احتراماتنا. مع احتراماتنا. مع الاحترامات. ليهم، لكن هذايا انا نحسه كانه لويان يد للتوانسه. بالضبط اكيد. شنو تنجم تزيد تفسر فيه؟ والله تونس دولة راهي قوية على فكرة، أما اللي يحكموا فيها.